عسلامة ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. جيتكم اليوم وجبت لكم معايا وصفة سهلة وبسيطة باش نعالجوا بها آلام الظهر. donc نستحق يحتوي الكركم على مستويات عالية من مضادات الأكسدة، donc ينقص لنا كي ناخذوه باستمرار، ينقص لنا من les inflammations في ظهرنا. كيفاش نستعملوا الكركم؟ ناخذوه نحطوا مغرفة تاع قهوة في كاس حليب دافي، نجمو نزيدوه العسل حسب الذوق ونواظبوا عليه كل ليلة. المكون الثاني نستحقوه اليوم زنجبيل، نستعملوه ككمادات أو شرائح زنجبيل نحطوه على المنطقة اللي توجع فينا لمدة أسبوع. المكون متاعنا الثالث اليوم اللي هو التاي الأخضر مع الزنجبيل، donc التاي ينقص من الآلام المفاصل وينقص من الالتهابات. donc à part les infusions اللي قلت لكم عليهم، فما عادات لازم يوميا ندخلوها في حياتنا باش نقصوا آلام الظهر. ان شاء الله يكون مفيد الفيديو متاعي لليوم وعجبكم ال style متاع الفيديوهات هذيا. تو نبقى لي كان نقول لكم bye bye، ما تنسوش تعملوا abonnement.